وجالسي معايا اختي انا راه كيخرج المحامي. قلت والله ما ندوز هادشي مرور الكرام. ضروري اخوتي كما انت كتحطي تعليق تحت شي فيديوهات، انا عندي هاد القناة خلاتها نعيمه البدوية، نخرج اختي نبرد قلبي ونبرد لك القلب وندوق داكشي اللي في خاطري هو اللي في خاطرك، وافكاري واش هما افكارك. وانت انت خويا راه تيقولوا لي كتهضري بصفة المؤنث، راه سمحوا لي وهادشي اللي عطا الله. المهم اليوم اول مرة ما ديوش على هذيك تاع البلاي تاع الدراري، اول مرة غادي يخرج المحامي ديال المشغلة. سي المحامي كي داير؟ لاباس عليك؟ تحية عليك، مرحبا بك في اليوتيوب. مادام شوف جيت لي مرحبا بك في اليوتيوب، الا كان اول مرة تيخرج يعني اعلاميا وتيخرج في اليوتيوب، فاش غنقول لك اصبر، راه ما غيعايروك ما غيسبوك، ولكن راه بالحمد الناس اللي مولفين غصبر غصبر، راه ما عندك ما دير، صعيب صعيب. حنا راه ضربنا ال vaccin اللي ما بعدها vaccin. المهم اخوتي السي المحامي مع كامل الاحترام ليه قال لك اسيدي هو الموكل والدفاع المشغلة، وانه تبدا تيحكي واحد الحيتيات. انا شفت داكشي كامل كامل كل، ولكن اللي غنمشيو نقطة بنقطة. قال لك اسيدي على ما اظن ان السي المحامي يمكن صديق العائلة، على ما اظن انه قال لك كيدخل عندهم مرارا وتكرارا الدار، يعني تعرف الدار داخل الدار. المحامي لما تنعرفوش يعني تيكون بعيد في المكتب ديالو، كنمشيو للمكتب. هادي حيدوها شادي نتوما لاحظتوها على حسب الهضرة ديالو. حاجة اخرى، سي المحامي كيعاود على الاجرة، يعني واحد الوقت طويل على الاجرة، وان فعلا السيدة كانت كتقاضى ما بقاتش 2000 درهم 1500 3000 درهم للشهر. السيدة كانت كتقاضى كنزه كتقاضى 3000 درهم، في حين ان كنزه كتقول انا كنشد 1500 درهم للشهر، تعطوني 1500. سي المحامي قال بان الام ديال كنزه خدات 3000 درهم في شيك، وان ام كنزه كذبات. لا انا سمعت وما بغيتش ندير المونتاج باش نحط الفيديو اللي سمعت فيه، قالت عطاني شيك فيه 60000 ريال ودور معايا. واخا انا عارفه الناس غيقول لك هادشي ما تيهمناش، حنا ما شغلناش في الخلصة وما شغلناش شحال كانت تعطيها، والناس اغلبية ما شغلهمش كانت كتعطيها ولا كانت كتخلصها ولا تعطيها حتى مليار، وكلشي الناس كيقول لك اسيدي دير ليها مليون في الشهر وما يطراش لها هذيك الحالة، كلشي تيهمو الحالة اللي فيها كنزه. ولكن حنا غادي نمشيو. ام ديال كنزه قالت لك اسيدي راه عطاني شيك فيه 60000 ريال وعطاني دور معايا. هنا راه السيدة راه ما كذباتش. واش هذيك الشيك اللي فيه 60000 ريال كاينين شيكات اخرين فيهم 60000 ريال كل شهر؟ البنت خدمات من شهر واحد، واش كاينين شي شيكات اخرين؟ 1 2 3 60، حنا نحسبوها ديال 1 و2، لا نحسبوها 1 ديال 1 فينا هو 2 3 4 5 6 7، فينا هما 7 شهور، 7 في 3000 درهم. شوف واش كاينين شي شيكات كيدلوا انها خلصاتها ب 60000 ريال 3000 درهم، اولا كاين غير شيك واحد. انا ما عرفتش شيك واحد اللي كتهضروا عليه، راه جات الام خداتو وربما على اساس شهرين، وخاطتها 60 ما كيدلش انها خلصتها الشهر 60، ربما جمع عليها شهرين. اولا راه كاع عندنا المساعدات عاملات البيوت وتنعطيوهم تسبيق اولا تنجمعوا لهم تنعطيوهم، راه حنا بنات تنعرفوا بنات ال domaine كبرنا فيه وعمرنا شفنا هادشي. يعني هذيك 3000 درهم السي المحامي اللي تعطات في شاك راه ماشي دليل قاطع، الا الا كانوا شيكات اخرين كتسحبهم الام كتعطى الام فيهم 3000 درهم كل شهر، وفي la souche غتكتب شهر 1 شهر 2 شهر 3 شهر 4 وتتقارنوا مع numéro de série ديال le chèque. شي تنعرفوا واش كاينين. نتمنوا الاجابة على هذا السؤال. يعني بما انك هضرتي على الخلاص، والبنت كتقول 1500 والعائلة قالت 3000 تاع المشغله، مرة 2500، مرة 3000. OK، قال سيدي باش هنا انا كي كنشوف كمواطنه تنعطي رايي، تنشوف حسب الهضرة ديالك ان كيعطيو الكنزه النص والام كدير النص. هنا كيبدا الزيكزاك، زعما حتى الا جينا هضرنا ان الام خدات غير 1500 درهم، راه كنزه خدات 1500 درهم. شنو هو ال preuve اللي الدليل اللي كيقول ان كنزه كتاخذ 1500 درهم وما جامعه ريال وما شرات الحوايج؟ الام ديال المشغلة كتقول مشات شرات ليها الحوايج وقالت لها هادو دياولي ماشي ديال كنزه، ماشي انا مشيت شريت ليها. donc هنا تنتمنوا يكونوا شيكات فيهم 3000 درهم وبزاف باش تبعوا معايا. نزيدك سي الاستاذ مع كامل الاحترام، قلتي بان قال هذاك اللي خرج اللي هو راجل اختها وخوها حيد بغا يحيدنا من الطريق. السيد حسب ما فهمت انا، وكنتمنى الناس في les commentaires يقولوا لي بغات تحيدنا من الطريق، لان هو راجل اختها اللي جابها على النهار الاول، هو اللي جاب الكنزه المشغلة، هو ماشي سمسار، هو اللي جابها، هو اللي عيطتي ليه باش انها تجي تمشي، هو اللي بقى بينكم وبينه نهار الاول اتصال. بغاو يديو لها فلوسها، بغاو يديو لها فلوسها. هذا كيكون واحد العنوان ديال ان راه عائلتها هما المشكل، كانوا كيضربوها، كتخاف منهم. السيناريو اللي دوينا عليه في جميع شي هادشي اللي قال الاستاذ ديال، غنزيدكم انها كانت كتبات حدا الوليد في البالكون في واحد البليصه وكانت كتبات في داكشي. قلت لكم انا اول فيديو رجعوا ليه انها كانت كتبات حدا ولادي وداكشي كاع فاش كيوحلوا كيقولوها. هو السي المحامي راه ما عليه والو، الموكله ديالو راه هو خدمته، هذاك خصو يدافع، راه القاتل وكيدافعوا عليه، راه المغتصب وكيدافعوا عليه، هذيك ما عليه والو. غير حنا تنحلوا شوية الهضرة وتناقشوا. هذه ديال ان بتحيدني من الطريق غير الوقيته اللي بدات الشكوى مصوره مع العائلة في حدا الجامع، مصورين حدا الجامع، وان هذا دليل انه كاين الشرجم قصير ويقدر يتحال، وان كل الحيتيات اللي قلتي ان هذا تيكونوا كافيين انه دليل انه البنت ما محتاجاش. البنت ما قالتش شداتني وسدات عليا في بيت، قالت راه ما كتخلينيش نخرج. تقدر هذاك الشهر الاول، لان قالت كان الشهر الاول النهار اللي جيت عندها عاملتني مزيان، تهلات فيا، يعني بخير، راه ما قالت حتى كلمة العيب في الاول. ومن بعد بدا كيدخل الصهد وبدا كيدخل الفعل الجرمي اللي ارتكب لهاد البنت، سواء فيها ولا من غيرها. المهم حنا هذاك احصى واكله ديك البنت. ممكن ان في الشهر الاول خصنا نشوفوا la date، ان راه فاش كانت خارجه وملبسه حوايجها وداك الشيء، هذا ماشي دليل انها راه ملي كنديك معايا ونجيبك معايا تخرجي معايا وتكوني معايا، كنتي مع الاولاد تنحضيك، حضيك الاولاد تدخلي معايا تخرجي معايا، يعني ما عندكش الحق تنفسي. راه هذا راه بحد ذاته راه احتاج، يعني ما منفسانيش. يوم الاحد فين كانت كتمشي؟ الحد الاول والثاني والثالث فين كانت كتمشي كنزه؟ كاين شي حد خرجت فيه بوحدها؟ كاين شي صوره، شي فيديو عن صدفة، كما قلت كاع الفيديوهات كلهم صدفة، كاين شي فيديو صدفة انها خرجت بوحدها ولبسات حويجاتها وقالت لهم انا غنمشي اليوم ندور شوية، نتسارى، ناكل في الزنقة، نتبرع بالفلوس اللي قلتو كتاخذ فيها النص. ماشي انها كتخرج معاهم وكتصور دليل لا انها راه واخده la liberté. حتى الاحتجاز كتقول كتسد عليه، يعني ما عندهاش الحق تخرج الا معاهم، رغم ان البنت راه ماشي قاصرة. تنعرفوا دابا ناس مشغلات كيشغلوا عيالات كتقول لها شوفي الحد ديالي ولا السبت ديالي، كتخرج تدبر راسها، انا ماشي mineure، تدبر راسها، تحضر غير مخها، تجيب لها شي مصيبة للدار، تنعرفوها راه كاين. هذه نقطة يعني ديال الاحتجاز، وكان شرجم صغير يحلوا وليد وداكشي، هادشي راه هادشي كله ممكن. تتبيتها في البالكون، واش كاين شي واحد دابا كينعس في البالكون في هذا الصيف وفي هذا الشنشيط وفي هذا الشيء؟ راه ممكن. كنت ناعسه في البالكون، ماشي مشكل، ما كاينش فين تنعس رغم ان الدار كبيره. غنجيو هنا انك قلتي كاين طرف اخر ما باينش هو اللي قالت كنزه انه ضربها صاحبها مثلا. يعني انا ربطت هذا الكلام، انا غير تنقول، انا ما تناكدش، ربما اصيب ربما اخطئ، راه ما تناكدوش، غير تحليل ديالي، انتقاد بناء ظريف. ماشي الام ديال المشغلة قالت بان كنزه ما كتحملش الرجال وعندها عقده من الرجال، كان غيبدا واحد السيناريو فيلم، ماشي فيلم، ربما تكون حقيقة. ما تكونش قالت لهم راه صاحبي، او لا ما تكونش قالت لهم راه اخت كنزه اللي كتضربها، لان الاخ الا بغيتو تقولوا الاخ اللي كيضربها اخ في طنجه، يعني التخريجه ديال الاخ ما يمكنش يجي يضربها. ان لا الا كان الطب الشرعي غادي يحدد المدة واحد 4 شهور 5 شهور، داك الهرس 6 شهور، donc خوها ما كانش كيجي عندها ديك الساعة يخلي ضربوها وهرس لاني في وجهي الفم هرس. يعني دابا الفم هرس، على انت شديتي هاد البنت فمها مهرس سنة مهرسه، شديتيها بديك الضربة على هاد الشهود، بين هاد الشهود يخرجوا. حنا تنشوفوا القضية، حنا مع القضاء تيخرج المحامي تاع كنزه ان شاء الله. راه بزاف الناس باغيين يعاونوا كنزه، بغيتو لها محامي، هنا الوقت فاش غادي يتكلفوا ليها، ومرحبا على الراس والعين، انا الاولى تيتخاد الحق. كانت كنزه كادوه متبليه على السيدة، على راسي وعيني، خرج نعتذر ماشي عندها فين ما كانت. كانت هاد السيدة دايرة هاد الشيء هاد الفعل تعاقب، حنا هادشي اللي بغينا. اجراش كانت كتشد الاحتجاز وداك، لان باش نبعدوا الاحتجاز ونبعدوا هادشي، راه الاحتجاز راه تهمه، راه خصنا نحيدوها، نحيدو هادي. كان شي طريش قالتو الام ديالها، ام تاع المشغلة، قالت كان طريش، هذاك غلط كبير خصو ما يتذكرش. هاد الطرف اللي كتقولوا كنزه اعترفت، واش صاحبها واش اختها؟ تفاتنت هي واختها شحال هادي، ضربتها شي نهار، ضربتها في شي لقطة، دارت لها هكا الضربة ديال النيف. كنزه كيفاش غطيح لها في بالها تقول لهم ضربتني بالمدلك؟ علاش؟ واش هاد السيدة مهليه بهاد الكمية اللي كتمجدوا فيها ومهليه فيها مع وليداتها وكتبات حتى وليداتها، والراجل مهلي فيها وبحال بنيتو وشارين لها وكاسيها ومخرجينها ومصورينها وغاديين بها للبحر، وغتنوض هاد خيتي هاد البنت ولابسه، في حين نهار اللي خرجت جرتي لا زرقاء البنت مجرت لها، راه كلشي المغرب كامل شافها. كيفاش غتكون مهليه فيها هاد السيدة؟ هذا هو السؤال، مهليه فيها وتخرج وتبلع عليها. انا اللي بغيت، انا كيفاش غتخرج تبلع عليها ومهليه فيها، ومثلا شافتها مهرسه من الفم ديالها غادي ديها للطبيب، مهرسه من نيفها غديها للطبيب، مهرسه من يديها غديها، ما قدرتش تعصر غديها للطبيب، على الاقل واحد 250 درهم 300 درهم وغديها للطبيب، ونحيد عليا هاد اللومه ان السيدة مضروبة. الجرح قديم، فعل قديم، راه البنت 7 شهور، راه غير 3 شهور راه قديم، mais هذيك la fracture non soudée، ما تسوداتش، باقي ما تلحمش العظم، باري عوج 3 شهور ولا 4 شهور. واليوم كانت كنزه عند الطبيب الشرعي، وكنتمنى يا ربي يا ربي هاد الطبيب الشرعي يا ربي يا ربي يا ربي يكون يا ربي عنده ضمير، ويا ربي يقول الحق، الا في كنزه يقول الحق، الا في المشغلة يقول الحق، الا فعلا يا ربي يقول الحق، يا ربي ما يتشرى ما يتباع. عندك الجو لا ملا كيتشري وما كيتباع، كلشي ممكن، هادشي راه كاين وتنعرفوه وكاين، بلا ما نبقاو نكذبوا ونضرقوا الشمس بالغربال ونشد من لقطة اللسان حكا مال هادو. كاين شحال من طبيبه تشدات، شحال من طبيب شرعي تشدات، وشحال من قضية تشد، وشحال من داك، ما نكذبوش، كلشي تيعاقب القانون، كاين حتى واحد تحت القانون. صافي سالينا من الاخر. يعني السي الاستاذ ركز على الثمن، الفلوس، قلنا لك اسيدي راه السيدة قالت لك خدات 3000 درهم، وماشي دليل انها تتخلص كل شهر 3000 درهم، ربما جاب على شهرين، ربما تسبيق، وعطاتهم غير مرة واحدة. كتقول بان عاطيه الكنزه في يديها، راه غادي تقول تكب الماء على كرش، انا عطيتها في يديها، شكون اللي غادي يحيدها ليا من فمي؟ داكشي كنزه ما بغات، لا كنزه نكون انا في بلاصة ما بغيت لا فلوس لا والو، ترجع ليا صحتي. كيفاش كنزه مهليه فيها وغادي تخرج الدار وكتسنى غير الفرصة امتى تخوي طارو الزبل؟ الاحتجاز. الاحتجاز والعنف راه تهمه كبيره. ديك النفي الاحتجاز راه ماشي انها كتخرجها راه ما محتاجاهاش، راه ديك ديال ما تخرجيش، بقيت تما، تخرجي معايا، تمشي معايا، تجي معايا، راه تصور معايا، راه كتخرج طل من الشرجم معايا. الفكرة الاخرى اللي بغيتي تقول ان خينا تواصل مع الناس تاع مراش والجيران وعندهم معاها شكايه، وهي المشتكيه، زعما غيلبق ليهم حتى نتوما اللي نطو درتو ال plan ودرتو داكشي وبغيتو ضد فيها، زعما غير هاد الناس مساكن هي ظريفة وهما خايبين، زعما هي تيجبدوها الناس. هضره خير وداري انا السيدة عندها المشاكل مع الناس. الناس حنا راه في المغرب، راه انا نخرج ندوي جارتي تقول لك راه كنعرفها عادي، راه شي كيعرف شي. الكلمة ديال الترعد وديال انها قضية تحقيق وكولونيل، راه الناس راه مساكن راه ما تعرفوش ان الكولونيل او الناس اللي في يعني واحد الطابع عسكري كيكونوا ما محسنينش وكيكونوا راه كاينين ناس انا الاولى ما نعرفش واش انا ماشي ما نعرفش، mais vraiment ما غتجينيش راه خصو يكون محسن ولا هذا ولا، فهمتي؟ هادي راه كاينين ناس مساكن ما عارفينش هادشي. وديال انها قالت قضية ما تكذبش على الجيران، حتى هما تيقولوا ال syndic كيقولوا هادي الام حتى هي قالت زعما كاع، شوف كاع هما غتجيهم كذبه ديال قضية التحقيق، شي تجيهم تقول قضية بوليسيه نقولوا كذبت، mais قضية التحقيق راه ما غطيحش لها هاد الكذبة، وهذه باش تقولها الا وهي سبعة فعلا. وكاع كيديروا هاد السياسة التخويف والترهيب في الاول باش ما تسرق ليها، ما دير ليها، ما تفعل لها، وديال ان تسكتي ما ديريش ما تفعليش. التليفون فعلا قالت انا كان عندي، ومن بعد حيدوا لها لان بدات كتواصل مع عائلتهم، خافوا ربما توصل بان راه كتضربني وتفعل ليا وترك ليا. وباقي لينا رجعه اخرى، انا كل فيديو نبقى انا غنحلل وندوي لانني باغا هاد البنيته تاخذ حقها. الا هي ظالمه تعاقب كنزه، ولا هي مظلومة تعاقب المشغلة. علاش كنشوف فيها راسي؟ كنت انا مثلا مشغله وتبلات عليا كنزه، انا بغيت حقي، وكنت انا كنزه وتبلات عليا المشغلة بغيت حقي، وهادشي يقدر يوقع ليا وليك ولوليداتك ولاي واحد، وماشي غير في راه ربما تجيك شتي تجيك مصيبة اكثر. ونتفكر انا واحد النهار انا راني هضمت حق كنزه واحد البنت ناري، وهادشي ديال القضاء واعر صعيب. كنتمنى الطب الشرعي يخرج بنتيجة اللي هي حقيقية، نشوفوا هاد المدة الجرح الا كان قديم يقدر يحدد لينا واش السنة في شهر 12 شهر 2023، شهر 11 2023، شهر 9 2023، في 2020، في 2016، في 2004، نهار اللي تزادت كاع. نتمنوا يا ربي يا ربي يا السي الطبيب كن عادل ودير الله قدامك. الا كنزه كاذبة حقيقة، وإلا المشغلة كاذبة الحقيقة، وهاد قديم راه ممكن 4 شهور 5 شهور 6 شهور ممكن، وتا السنة قديمة ونديروا النيف، وانا راه هادشي ما غيساليش عندي لان راجع ان شاء الله.